بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا. اللهم زد فزد. إن ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. قل
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم
وإني سميتها مريم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا दाद दिया करे भाई, जितनी दाद देंगे इंशाल्लाह ये उतना ही खूबसूरत पढ़ेंगे इंशाल्लाह। दिल खोल कर दाद दिया करे। قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند नाराए तकबीर, दोनों हाथों को बुलंद करके दाद दे। नाराए तकबीर, अस्मत कुरान, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जमील। قال يا مريم أنى لك هذا قالت
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلقتحم العقبة وأدراك ما शेख ने इतना कमाल पढ़ा है, सब हबाब दाद दें। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, अज़मते कुरान। فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة
لنا